مار كيما نقولوا مع لي جورني جيت ريدي دونك سلمى كيما حكينا عليهم من الاول لي جورني جيت ريدي اللي هما سي دي جورني كل مره يصيروا في ان كومبوس يونيفرسيتير كل مره يصيروا في كليات وجمعيه ايديو بارتاج نعاود نوجهوا لها الشكر دونك بالتعاون مع الجونيور انتربريز ام ام تي يا شوسي ديما كارتاج تبارك الله عليكم ناشطين وان شاء الله غدوه باش يكون ثم نشاط في لي جورني جيت ريدي كان نحكيو عليه دابا غير نحكيو على ام ام تي غدوه كما قلت فارس ميساج قصت عليك اما حبيت تقول وين راه قلت انت ما انا وياك ديما متفاهمين تبارك الله علينا قارين افكار بعضنا دونك مرحبا بك ياسين بن جميعه انت ريسبونسابل دو كوميونيكاسيون في ام ام تي مرحبا بك يعيشك ويعطيكم الصحه مره اخرى على الخدمه اللي تعملوا فيها هات نبداو ساعه قبل كل شيء الناس اللي تسمع فينا شنو هو ام ام تي انتربريز شنو هو جونيور انتربريز دابور جونيور انتربريز شنو هي في تونس كونسيبت جديد هي جمعيه يديروها الطلبه في وسط الكليه ولا الجامعه الهدف منها تمكين الطالب من انه يطبق المكتسبات النظريه اللي خذاها في الجامعه في نطاق الحياه المهنيه حسب مجال اختصاصه وذلك بتقديم عده خدمات للشركات او الخواص هذا جلوبالمون سكو سي تقديم خدمات ايش تقصد يعني بتقديم الخدمات خدمات سافا دو لي ايتود دو ساتيسفاكسيون لي ايتود دو نوتوريتي ليلابوراسيون دو بيزنس بلان معناتها سولون لي سبيسياليتي اللي نقراو فيهم في الجامعه اي خاطر انتم جو بونس كو زاد معناتها تاخذوا دي بتي مارشي ولا نجم نقولوا دي زيتود و لي بروف نتاعكم هما يفوز اكومباني في لي مارشي هذوما عندنا مقطرين البروفيت يعطيهم الصحه وعندنا دي زيتوديون بالرسمي ديناميك بالكدا يحبوا يفول تيغ لوغ بروف معناتها وياسين هذايا هذول نلقاوه توا في لي فاكولتي كل الجامعات الجمعيات من نوع هذايا الاسماء تختلف لكن ولينا نلقاوه في الجامعات التونسيه جمعيه هكا تهتم هذايا بروح المبادره التكوين يعني يروح المبادره عند الشباب وبعد نلقاو فما نوع ما نقولوش بروجي اما مشاريع صغيره انهم باش يخدموا عليها اي فما حتى مسابقات عالميه على مستوى الطلبه اي الموفمون جونيور انتربريز في تونس هو مازال جديد تعمل من 2005 احنا اول جونيور انتربريز في تونس اللي ممتاز في الياش سي كارتاج اما الكونسيبت ماشي يتوسع في تونس و 2012 عملنا لا كونفيديراسيون دي جونيور انتربريز تونيزيان لا جيت جونيور انتربريز اوف تونيزيا قاعده تاثر في لي جونيور انتربريز اللي قاعدين يتحلوا في مختلف الجامعات اترافير تو لو تيريتوار تونيزيان معناتها ولا قاعدين نقدموا بالكدا معناتها عندكم دي شيفر معناتها هكا فما كيما نقولوا نحن توا صاروش فماشي دي شيفر نجموا نقولوا عاونتوا دي زونتربريز شنو لا كونتريبيسيون نتاعكم كيفاش تقع يعني معناتها عاده اون ناتور ولا تعاونوا في ليتود ولا كيفاش معناتها احنا نخدموا في دي زيتود لشركات ديرنييرمون عملنا خدمنا الفتال خدمنا الاير فرانس خدمنا جوستومون سيت لا بوب مي بون اون زاب سي لا بوب اون زاب فوالا معناتها نخدموا في خدمه نتاع دي كابيني ديتود ا دي بري بوكو بلو كومبيتيتيف معناتها ارخص برشا من سوم المرشي ولا الهدف هو الخبره ربما يعني حتى الطالب ينجم يطبق المكتسبات اللي قراهم في الجامعه يطبقهم معناتها كونكريتمون احنا يعني كل جمعيه خلينا نقولوا يعني ولا كل مستوى فيه مجموعه من الطلبه ما فهمتش برشا يعني خاطر كي تقول احنا عملنا ومشينا وعملنا مثلا دي زيتود وكل قداش يعني كل جروب قداش نلقاو فيه من طالب احنا جونيور انتربريز ام ام تي السنه عملنا اون روكروتي لا ديرنيير سيسيون 62 ممبر جديد وعندنا عملنا ترونتين اقل شويه من ترونتين معناتها توا ابوبري 90 ممبر عندنا كل واحد عنده لي تاش نتاعو باهي مانيش ندخلوا ياسر في لي ديتاي عندنا برشا وقت نحكيو على لي جورني جيت ريدي دابور كيفاش صارت لا كولابوراسيون مع ايديو بارتاج شنو هو لوبجي معناتها ولا شنو كان كيفاش كان لا كونتريبيسيون هذيا شنو هي نوعها لا ناتور وخاصه شنو ما لي جيت ريدي اللي باش يكونوا ان شاء الله غدوه الناس اللي تسمع كيفاش تستدعاوهم باش يجيو يحضروا لي جورني جيت ريدي هذه مش جماعه الياش سي اي بالطبيعه محلوله الناس الكل مرحبا بهم في بحذنا لي جورني جيت ريدي علاش تعملوا ديجا خرجنا من ان كونستا اللي هو الباساج بين الجامعه العالم نتاع المهنه لو موند دو ترافاي اليوم ماشي يصعب vu que le contexte نتاع البلاد économique chômage etc donc c'est une étape صعيبه بالكدا pour les jeunes diplômés Get Ready et du partage Samahni c'est un réseau social éducatif il a décidé de mobiliser une équipe d'experts ou de coachs pour accompagner les étudiants في الباساج نتاعهم هذايا le monde du travail en offrant des conseils judicieux للطلبه باش يعاونوهم مثلا comment réussir son entretien d'embauche نحكيو اكثر على البروغرام تاع جورني تاع غدوه mardi 29 octobre donc 29 octobre
اللي ميمتي منظمه من العشرة نتاع الصباح اللي ميمتي منظمه en collaboration avec et du partage une série de conférences et d'ateliers de formation. On a deux conférences مع العشرة réussir son entretien d'embauche animé par monsieur Zouhair Mlabi, expert en recrutement. مع نص نهار غير ربع on a la deuxième conférence êtes-vous prêt à entreprendre animée par madame Chamgui Afifa, conseillère auprès des PME et facilitatrice en entrepreneuriat. يعني هذا كل ما يتعلق في ريادة الأعمال مدام عفيفة غامقي العشرة نتاع الصباح تعطي باش يكون عندها معناتها كما قلنا احنا سو فورم دو واحد مع دي اتوليي. هذوما سون دي كونفيرونس. هذوما دي كونفيرونس. فما دي كونفيرونس فما دي اتوليي وين يلزم اون انسكريبسيون باش تحضر فيهم خاطر لو نومبر اللي ان بو ريدوي. وفما دي اسباس بيرمانون بور لي اتوليي الانسكريبسيون فما ستوند دو بارتاج في الفاك يبدا محلول من 9:30 ان شاء الله. من 9:30. يلزم اون انسكريبسيون نعاود نقول العباد اللي باش يجيو باش يبداو في بالهم يلزم اون انسكريبسيون باش تحضر في لي اتوليي دو فورماسيون هذوما. وقتاش يلزمهم يكونوا حاضرين؟ من 9:30 لو ستوند يبدا محلول. الانسكريبسيون يعملها باغ ميل ولا غادي سور بلاس؟ تنجم تعملها باغ ميل سور لو سيت edupartage.com والا تدخل تمشي للفاك تلقى ان ستوند تقيد اسمك وكان فما مازالوا بلايص تحضر. اوكي. عندنا 3 اتوليي دو فورماسيون دونك عندنا l'atelier de formation الاول يبدا مع 10 وربع formaliser votre CV, réussir un bon CV. C'est une première étape. Justement, بعد شوية باش نحكيو على la logique d'écrire un CV مع réseau. Bien sûr. Très bien. Ou d'ailleurs, elle va être animée par réseau. Ou un autre atelier animé par réseau, encore une fois, le bilan de vos qualités et compétences. C'est très important. Le talib اللي يدخل على المارشي نتاع الخدمة انه يعرف شنو هما les compétences نتاعو les qualités نتاعو etc. يعرف كيفاش يبيع روحه. Voilà. Ou le troisième atelier, c'est tester votre français par l'équipe Voltaire. اوكي. مع ساعتين ونص ان شاء الله. دونك هنا معناتها لانتيغي نتاع لانتيغي لينغويستيك نقولوا نحن في الانسيرسيون بروفيسيونيل مهم برشا. قد ما واحد يكون عنده ميتريز نتاع دي لونغ قد ما تكونوا عنده برشا اوبورتونيتي. خاطر نشوفوا برشا عبد يعمل ديفو دورتوغراف معناتها سابيز برشا في يقبلوه ولا لا معناتها. جوستومون هذا سورتو نلقاوه في لي ليتر دو موتيفاسيون واضح. وقتها فارس مع ضيوفنا يعني. اي سي فري. كذلك فما من بعد فما اتوليي زاد تمهيد سي سا. Voilà, هذوما ce sont des espaces permanents, l'entrée est libre, on n'est pas obligé de s'inscrire باش نحضروا. فما l'évaluation تمهيد مع 10 ونص, évaluation des points forts et des qualités نتاع ceux qui vont باش يحضروا في الاسباس هذايا. من بعد عندنا تونس تعمل initiation à la plateforme, تونس تعمل ما عادش كنت سمعتوا بها. بيان سور وحسينا عليه ديجا. تعاون الشباب باش يلقاو خدم etc. تونس تعمل .org. Voilà, تونس تعمل .org la plateforme. Justement. Et puis on a un dernier espace, c'est l'espace test psychotechnique مع ماضي ساعة في des tests de réflexion pour réussir. l'espace هذايا. L'espace هذايا في des tests de réflexion pour réussir son entretien d'embauche. معناتها في les conditions de stress اللي بعد شويه باش نلقاوها مع سي نبيل عبد الجواد في الغبريك نتاعنا. حبيت نعرف احنا باش نلقاو الغدوه يعني في الاسباس هذايا تفصيل اكثر ربما مع ياسين هو طالب هو اللي باش يكون حاضر ياكد لنا اكثر. فوالا دونك هذايا بالنسبه للبروغرام والاربعه نتاع العشيه بوغ غايغي ان تو بتي بو دونك يوغا لا ميوزيك زعما شكون الجروب. والله ما نعرفش اكزاكتومون مانيش من ليكيب اورغانيزاتيف انا شارجي دو كومونيكاسيون. يعجبني كل واحد يعرف لي تاش نتاعو. النظام اوكي سي بيان دونك يعطيك الصحه ميرسي بوكو لي ديتاي الكل اللي قدمتهم لنا ياسين. بون كوراج ليكم انتوما ام تي انتربريز يا اتش سي وان شاء الله غدوه ان شاء الله نتقابلوا مع العشرة نتاع الصباح كما قلت في الاتش سي. دونك سي ان ابيل ا تو لي ستوديون للناس الكل اللي ما عندهاش بروجرام تنجم تلتحق بالاتش سي ام تي و دو بارتاج ينظموا لي جورني جيت ريدي تنجموا تتعرفوا على الحياه العمليه اي سورتو تشاركوا في الندوات والا تحضروا زاده في اللقاءات مع البروجرام اللي كان يحكي عليه ياسين. نحن باش نرجعوا لكم بعد الموجز جوست ابخي مع اول سيمولاسيون